السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نبدا معكم لو كور تاع لو كالكول تريغونومتريك. دونك اول بارتي غادي نشوفها ان شاء الله هي لو سيركل تريغونومتريك. غادي نشوفوا لورينتاسيون دان سيركل. ابري غنشوف معكم شنو هي لا ديفينيسيون تاع السيركل تريغونومتريك. من بعد غندوزو الروبير اورتونورمي اسوسي او سيركل تريغونومتريك. من بعد غندوز معكم لي زونيتي دو ميزور تاع لي زونغل، غادي نهتمو هنا بزاف بالراديان. و ابري في الاخر تاع الفيديو غندير معكم هاد لابليكاسيون هادي. وفي لا فيديو جاي ان شاء الله غادي نبدا معكم لا دوزيام بارتي اللي هي لي زابسيس كورفولين دان بوا. و ابري غنشوف معكم شنو هو لابسيس كورفولين برينسيبال ونرجعو لورينتاسيون دان سيركل. دونك عطاونا هنا سوا سي ان سيركل، عندنا واحد السيركل وعندنا واحد البوان ا، ها هي كتبان لكم هنا. هاد الا هادي مالها ان بوان من السيركل. مزيان، دابا انا في ا الا بغيت نديبلاصي على هاد السيركل هادي، دونك من هاد الا نقدر نمشي في هاد لوسونس هذا، نقدر نمشي في هاد لوسونس هذا. دابا انا فوق ا وبغيت نديبلاصي على السيركل. الا مشيت في هاد لوسونس هذا، هاد لوسونس هذا كنسميوه لوسونس بوزيتيف ولا لوسونس ديريكت. الا مشيت في هاد لوسونس ونقدر نمشي في هاد لوسونس هذا، لوسونس كنسميوه لوسونس نيجاتيف ولا لوسونس انديريكت. مزيان، دابا غندوز معكم شنو هو الديفينيسيون دان سيركل تريغونومتريك. تبعوا معايا في لا ديفينيسيون. اون ابيل سيركل تريغونومتريك توت سيركل دو غايون 1. ما كيهمنيش اش من وحده، كيف ما بغات تكون. مزيان، وهاد السيركل مالها اورينتي بوزيتيفمون. دونك الا رجعنا لهاد السيركل هادي، دابا هاد السيركل هادي راها اورينتي بوزيتيفمون. مزيان، هاد لو سونس راه لو سونس بوزيتيف، دونك لوطخ غيكون لو سونس نيجاتيف. مزيان، دابا هاد السيركل هادي، هاد السيركل اللي كتشوفوا هنا اشنو خصها باش نقول عليها راه سيركل تريغونومتريك؟ يكفي انها يكون لو غايون تاعها هو لو 1. دونك هاد السيركل هادي اللي كاين هنا الا زدنا دابا هادي مالها راها اورينتي بوزيتيفمون، اشنو خصها باش تولي تريغونومتريك؟ يكفي ان نزيدو لو غايون تاعها ايكال 1. مزيان، دابا غندوز معكم لا سو بارتي بتيت سي الروبير اورتونورمي اسوسي او سيركل تريغونومتريك. دونك هنا عطاونا سوا سي لو سيركل تريغونومتريك. دونك مزيان، دابا هاد السيركل هادي راها سيركل تريغونومتريك. دونك هاد لو سونس راه لو سونس بوزيتيف و لوطخ سونس كيتسمى لو سونس نيجاتيف. مزيان، هاد السيركل هادي مالها خدينا او هو السونتر تاعها وخدينا البوان اي هو لوريجين تاع السيركل، لوريجين تاع السيركل. مزيان، شنو قالوا لنا هنايا؟ il existe un seul point G du cercle tel que. شوفوا معايا كيفاش غنلقى ديك البوان جي. دابا هنا في اي، مزيان، غادي نمشي في السيركل في لو سونس بوزيتيف، غادي نمشي في لو سونس بوزيتيف ماشي في لو سونس نيجاتيف، غنمشي في لو سونس بوزيتيف. غادي نمشي ب 90 دوغري، واحد الوقيته غادي نوصل لواحد البوان، هذيك البوان غناخدوها نسميوها جي. مزيان، دوك اش غتلاحظوا هنا؟ نقدروا نكونستروي هاد لا دروات او اي ونقدر نكونستروي هاد لا دروات او جي. مزيان، هاد الروبير هذا او اي الفيكتور او جي. دابا هاد او اي او جي غناخدوه هو لا باس تاع الروبير. مزيان، دابا هاد الروبير كي داير؟ هنا عندي 90 درجه، دونك هاد الروبير راه اورتوغونال. مزيان، شنو هو لا نورم تاع الفيكتور او اي؟ هو واحد. علاش واحد؟ علاش غيكون لا نورم تاع الفيكتور او اي هو واحد؟ لان هذه سيركل تريغونومتريك، حيت ديك لا نورم تاع او اي راه هو الغايون. وشحال غيكون كيساوي لا نورم تاع الفيكتور او جي؟ غيكون حتى هو كيساوي واحد. دونك كي داير هذا الروبير هذا، لا نورم تاع الفيكتور او اي كيساوي لا نورم تاع الفيكتور او جي كيساوي واحد. دونك اش غنقول على هذا الروبير؟ راه نورمي. دونك راه نورمي و اورتوغونال، غنجمعوهم في كلمه واحده غنقولوا اورتونورمي. علاش قلنا هنا ديريكت؟ لان باش مشيت من اي لجي مشيت في لو سونس ديريكت، مشيت في لو سونس بوزيتيف. دونك هذا الروبير او اي او جي غادي نسميوه الروبير اورتونورمي ديريكت اسوسي لهاد السيركل تريغونومتريك. مزيان، دابا غندوزو للسو بارتي تاع لي زونيتي دو ميزور دي زونغل.
مزيان. دابا الا عندي واحد لونغلي، اشنو هما لي زونيتي اللي كتعرفوا تاع لي زونغلي؟ لحد الان كتعرفوا يونيتي وحده اللي هي الدوغري. مزيان. في هذا البارتي غنزيدو جوج تاع لي زونيتي اخرين، غنزيدو واحد يونيتي سميتها الراديان وواحده اخرى سميتها الكراد. مزيان. اش غندير هنا؟ غناخذ واحد السيركل دو غايون 1 مع اخر سيركل تريغونوميتريك. غادي نسيبوزي بان هاد لا ديستونس هادي هي واحد، ما كتهمنيش واحد اشنو، المهم واحد. خذها اللي عجبك، غير خدم ديك البارتي كامل اللي خدمتيها بنفس الوحده، هذه هي واحد. دونك هذا هو لو غايون ار ايكال 1. مزيان. نسيبوزي عندي هاد لونغل هذا، ها هي لونغل. مزيان. لاحظوا معايا شحال هو لو غايون تاع هاد السيركل؟ هو واحد. هاد الشيء كامل اللي غنقول لكم فوق الصحيح الا كان ا غير 1. مزيان. دابا هاد لونغل هادي الا بغيتي تعرف هنا هاد لونغل هادي بالدوغري، يكفي ان غتاخد ديك المنقله وغادي تعبر وغتلقاها بالدوغري، ساهله بالدوغري. مزيان. دابا الا بغيت نعرف شحال هو الميزور تاع ديك لونغل من هنا حتى لهنا بالراديان، الا بغيت نعرفها بالراديان شنو غادي دير؟ يكفي انك تمشي تهز هاد الارك هذا، هاد القوس هذا من هنا حتى لهنا. نعاود، الا بغيتي تعرف اشنا هي الميزور تاع هاد لونغل هادي باش اون غاديان بالراديان، اش غادي دير؟ غتمشي تاخذ هاد الارك هذا، هاد القوس هذا، وغادي تسرح داك القوس، غادي نسرحو داك القوس، غيولي غيعطيني شي حاجه بحال هكا. دابا هاد القوس ملي غادي يتسرح غيولي بحال هكا. غادي تشوف داك الارك ملي غيولي بحال هكا، غتشوف شنو هي، شحال هو الطول من هنا لهنا، وغادي تحسب بنفس لونيتي باش خديتي هاد واحد. دابا هادي واحد، دونك تقريبا هادي شحال غتكون كتساوي؟ تقريبا غتكون كتساوي 1.5. مزيان. دابا هاد 1.5، دونك هاد لونغل هادي بالراديان هي 1.5 راديان. معنى اخر غادي تقيس هاد الارك هذا، هنا كان ارك، هنا غيولي سيغمون، غتشوف هاد السيغمون هادي شحال بها، ولكن غتخدم بنفس الوحده باش خدمتي هنا خديتي واحد، خدمتي بواحد الوحده. غتشوف هنا شحال هو الطول تاع هاد الارك هذا بنفس الوحده باش خديتي هاد واحد. مزيان. نفترضوا لقينا 1.5، دونك هاد لونغل هادي الميزور تاعها بالراديان هي 1.5 راديان. مزيان. دابا الا بغينا نشوفوا شي علاقه، خصنا شي علاقه كتربط بين الدوغري والراديان. مزيان. تبعوا معايا. شوفوا شنو غندير. غنمشي نبدا من هنا. مزيان. غنبدا من هنا وغنبقى غادي، غنمشي في لوسونس بوزيتيف، ما كيهمنيش واش لوسونس بوزيتيف ولا نيجاتيف، ما كيهمنيش هنا دابا لوسونس. المهم غنمشي نبدا من هنا وغنضرب الدوره كامله. دابا شحال هادي ضربت؟ هادشي اللي قلت لكم. دابا غنمشي من هنا، معنى اخر شحال هو الطول تاع هاد القوس كامل تاع الدائره كامله. غنمشي نبدا من هنا وغنضرب الدوره كامله، دوره كامله. دابا هاد الدوره كامله شحال هي بالدوغري؟ هي 360. مزيان. دابا 360 بغيتها بالراديان، الراديان كنكتبو غير راد. يلا تبعوا كيفاش غادي نلقاوها. دابا بغيت نمشي نشوف هاد لونغل كامل. دابا شنو هي 360؟ هي غنمشي وغنرجع، هي القياس تاع دوره كامله، هي 360 ياك. مزيان. دابا الا بغيت نعرفها بالراديان يكفي اننا نعرف شحال هو هاد الطول تاع هاد القوس هذا.
شنو كيمثل طول داك القوس؟ هو المحيط تاع الدائره، هو البيريمتر. شحال هو البيريمتر تاع الدائره؟ كنعرفوه، هو دو بي فوا لو غايون. في هذه الحاله شحال كيساوي لو غايون؟ هو واحد. دونك دو بي فوا اغ اللي هي في واحد، شحال عطاتنا؟ هي دو بي. دونك الطول تاع هاد الارك هذا تاع هاد القوس هو دو بي. دونك شحال هو الميزور تاع 360 درجه؟ هاد الزاويه هذه اللي هي 360 شحال هي بالراديان؟ هي دو بي. نعاود دابا اش غندير هنا؟ نمشي ندير هنا واحد المستقيم. دابا هاد الزاويه هذه كامله من هنا حتى لهنا، غنبدا من هنا وغنضرب دوره كامله. شحال هي بالدوغري؟ هي 360. دابا الا بغيت نعرفها بالراديان، هنا الا بغيت نعرف هذه بالراديان قلت لكم يكفي انك تعرف شحال هو الطول تاع هذا القوس. دابا نضرب الدوره كامله، اذا خصني نعرف هذا القوس كامل، هذه الدائره كامله شحال هو الطول تاعها؟ هو دو بي. علاش؟ لان داك الطول في هذه الحاله الدوره كامله كيمثل هو البيريمتر، هو المحيط. مزيان. دونك 360 درجه بالراديان راه هي دو بي. دابا الا بغيت نعرف 180 من اقل لونغل بلا، هي هاد الزاويه، هاد لونغل هادي بالدوغري راه هي 180 دوغري. دابا بغيت نعرفها شحال كتمثل بالراديان. شوفوا معايا اشنو غندير 360 باش تولي 180. غنديفيزيها سور 2. هو الا ديفيزي انا، شوفوا معايا اشنو غندير 360 باش تولي 180. غندير سور 2، غادي نديفيزي سور 2 باش نلقى 180. دونك اش خصني ندير حتى هادي؟ خصني دايا نديفيزيها سور 2. دونك ملي غنديفيزي سور 2 غطير 2 مع 2 غتبقى لنا بي. دونك واحد لونغل اللي هي لونغل بلا، الميزور تاعها بالدوغري هي 180، وشحال بالراديان؟ هي بي. مزيان. تبعوا معايا هنا شنو قالوا لنا. قالوا لنا انسي لا ميزور دو لونغل بلا بالراديان هو بي. 180 راه هي لونغل بلا، 180 درجه بيان سور. قالوا لنا هنايا il existe une troisième unité de mesure des angles كنسميوها الكراد. دابا شحال درنا؟ درنا الراديان ودرنا الدوغري. كاينه واحده اخرى، واحد لينيتي اخرى اللي هي الكراد. كنوطيوها، ما كنوطيوش كراد كامل، كناخذوا غير جي ار كراد. قالوا لنا هنايا بان هاد 180 درجه اللي هي بي راديان شحال كتمثل بالكراد؟ كتمثل 200 كراد. مزيان. كونسيكونس شنو قالوا لنا هنايا؟ قالوا لنا سي اكس y et z sont deux mesures respectives d'un même angle. عندنا واحد لونغل القياس تاعها بالراديان هو اكس، القياس تاعها بالدوغري هو y، والقياس تاعها بالكراد هو زد. دونك هاد القياسات كاملين كتجمعوا هاد العلاقه هادي. دوز معكم لابليكاسيون. دونك في لابليكاسيون قالوا لنا كومبليتي في لا كيسيون الاولانيه لو طابلو سويفون. دونك عطاونا شي ميزور بالدوغري وقالوا لنا لقاوهم بالراديان، وشي وحدين عطاوهم لنا بالكراديان وقالوا لنا لقاوهم بالدوغري. الكاز الاولانيه 0 دوغري شحال هي بالراديان؟ راه غتبقى هي بزيرو راديان. وساليت مع الكاز الاولانيه. الكاز الثانيه عطاونا تما شحال؟ 30 دوغري. تبعوا معايا 180 دوغري شحال كتمثل بالراديان؟ هي بي. مزيان. شوفوا معايا اشنو غندير لديك 180 باش تولي 30. اشنو غندير ل 180 باش تولي 30؟ غادي نقسمو 180 على 6. دونك الا ديفيزيت هنا على 6 خصني نديفيزيت هنا على 6. مزيان. الوغ دونك هنا دي شحال عطاتينا؟
غتعطينا هي 30. دونك 30 دوغري راه هي بي على 6 راديان. دونك غتمشي لهاد البلاصه هادي وغادي نحط فيها بي على 6. مزيان. دابا الا بغينا 45 قلنا دابا شنو غندير ل 180 باش تولي 45؟ غادي نقسموها على 4 ياك؟ غادي نقسموها على 4. شنو غندير هنايا؟ قلنا دابا شنو عطاونا تما؟ عطاونا بالدوغري، عطاونا 45. دونك انا غنحط هنا 45. دابا هنا غنحط اكس ما عرفتهاش شحال كتمثل بالراديان. دونك ديك اكس شحال غتكون كتساوي حسب العلاقه الثلاثيه عطاتينا هي 45 فوا بي مقسومه على 180. مية وثمانين شحال فيها من 45؟ فيها 4. دونك عطاتينا هي 5 هي 4. نقدر نديرو 45 نضربها في 4 غتمشي 45 على 45 تبقى لنا هي بي على 4. دونك شحال هادي اكس كتساوي بي على 4. دونك 45 درجه بالراديان راه هي بي على 4. دونك غتمشي هنايا وغتحط بي على 4. مزيان. قلنا 180 دوغري شحال هي بالراديان؟ هي بي. هادي جبتها من البارتي الاولى اللي درنا. دابا بغاو بي على 3 ولكن دابا بي على 3 عطاونا بالراديان. شوفوا معايا اشنو درت هنا البي قسمتها على 3. دونك حتى 180 غنمشي نقسم على 3. مية وثمانين مقسوم على 3 غتعطينا هي 60. دونك هادي راه هي 60. دونك بي على 3 راديان ما هي الا 60 دوغري. عطاونا تما 90 دوغري بغاونا نحولوها لراديان. بغاونا 90. شوفوا معايا اشنو غندير ل 180 باش تولي 90؟ اش غندير ل 180 باش تولي 90؟ غنقسمها على جوج. دونك غنمشي حتى لهادشي اللي عندي وغنديفيزي سور 2. دونك 90 درجه بالراديان راه هي بي سور 2. دونك غتمشي لهاد البلاصه هادي وغدير بي سور 2. مزيان. نمشي معكم ديك 120. دابا 120 عطاوها لنا بالدوغري. ما عرفتش هنا شحال كتمثل بالراديان. دونك شحال غتكون كتساوي اكس غتكون كتساوي هي 120 بي على 180. نحاول نختزل هاد 120 راه هي 60 فوا 3 ها هي بي. وشنا هي 180 راه هي لهنا 60 فوا 2 وهنا 60 فوا 3. غتمشي 60 مع 60 غتبقى لنا 2 بي سور 3. دونك 120 دوغري شحال هي بالراديان؟ هي 2 بي سور 3 راديان. مزيان. دابا عطاونا تما 3 بي سور 4 عطاونا بالراديان. عطاونا واحد لونغل اللي الميزور تاعها بالراديان هي 3 بي سور 4. بغيناها بالدوغري. دونك هنا كنقلب على الدوغري غنحطو هو اكس. وشحال عطاونا هنا 3 بي سور 4. باش نلقى اكس شوف اشنو درت هنا البي. شنو درنا البي؟ ضربناها في 3 وقسمنا على 4. دونك باش نلقى اكس غنمشي حتى ل 180. شنو غنديرو؟ غنضربوها في 3 وغنقسمو على 4.
مزيان. دونك باش نختزل هاد الشيء، هاد 180 راه فيها 4، هي 4 في 45. مزيان. دوك غتمشي 4 مع 4 غتبقى لنا 45 فوا 3. اللي هي 135. دونك 3 بي على 4 راديان شحال هي بالدوغري؟ راه هي 135. وما تنساوش الدوغري. نتمنى هادشي يكون مفهوم. ندوز معكم لا كيسيون الثانيه. قالوا لنا تما في لا كيسيون الثانيه كالكوليون اون غاديان لا ميزور دو شاك اونغل دان تريونغل ايزوسيل سي لان دو سي زونغل ميزور 120 دوغري. دوك عطاونا واحد التريونغل كي داير التريونغل هذا ايزوسيل متساوي الساقين. دوك انا ناخذ واحد التريونغل متساوي الساقين، غناخذ من هنا ناخذ من 1 ولا من 0 حتى 4. دونك هنا خديت واحد التريونغل ايزوسيل في هاد البوان. مزيان. دابا بويسكو هاد التريونغل هذا ايزوسيل، دونك الا لاحظتوا معايا هاد لونغل هادي غتكون كتساوي مع هاد. مزيان. عندي هنا تريونغل، هاد التريونغل هذا راه ايزوسيل في هاد البوان. انا خديت هاد الميزور تاع هاد السيغمون كيساوي هاد. مزيان. دونك بويسكو هاد التريونغل ايزوسيل في هاد البوان، دونك هاد لي زونغل هادو غادي يكونوا متساويين. مزيان. واخا اون اول حاجه الا رديتو البال قالوا لنا كالكوليو اون راديان. دونك هذا بغاو هاد لي ميزور هادو ماشي بالدوغري بالراديان. دونك اول حاجه شنو قالوا لنا تما؟ قالوا لنا بان وحده في دوك لي زونغل هي 120. اش اول حاجه اش غندير؟ غادي نمشي لديك 120 غادي نحولها للراديان. راه فايت درناها 120 فين هي هنايا؟ هي هادي. دونك هي 2 بي سور 3. مزيان. دابا ديك 120 دوغري حولتها للراديان، هي شحال بالراديان؟ هي 2 بي سور 3. مزيان. دابا غندوي غير بالراديان. دابا شنو عطاونا واحد تريونغل، واحد لونغل فيه شحال هي بالراديان؟ هي 2 بي سور 3. مزيان. وشنو قلت لكم؟ هذا ايزوسيل. دونك هاد لي زونغل هادو غيكونوا متساويين. اش غادي ندير؟ غادي نمشي هاد الجهه هادو غنسمي هادي الفا، وبويسكو هادو متساويين حتى هادي غنسميها الفا، وهادي غنسميها بيتا. اونسي كو الفا لا سوم تاع لي زونغل بالدوغري شحال كيساوي لا سوم تاع لي زونغل تاع واحد تريونغل؟ كيساوي 180. هادي خصكم تكونوا عارفينها. عندك واحد تريونغل كيف ما بغى يكون، لا سوم تاع لي زونغل بالدوغري شحال كيساوي لا سوم تاع دوك لي زونغل بثلاثه؟ 180. اشنا هي 180 بالراديان؟ 180 راه هي بي. دونك الفا زائد الفا زائد بيتا غتكون كتساوي بي، حيت هي 180. بي بالراديان راه هي 180 دوغري. دابا غنخدم غير بالراديان. مزيان. دابا السؤال، افترضوا معايا تكون الفا دابا حيت عطاونا وحده تمايا، دونك ديك 120 اللي هي 2 بي سور 3 بالراديان غتكون هي هادو، هي الفا ولا بيتا؟ دابا شوفوا معايا، الا سيبوزيت بان الفا راه هي 120، هادي 120 وهادي 120 هي شحال؟ هي 240. ايوا حنا فتنا ديك 100 بلا ما نزيد هادي. دونك انا فت ديك 180 حيت حنا كنعرفوا بان لا سوم تاع لي زونغل شحال كيساوي 180. دابا نسيبوزي بان هادو هادي 120 وهادي 120 حيت عطاونا تما واحد لونغل قالوا لنا هي 120.
دابا الا خديت الفا هي 120، هذه 120 وهذه 120 هي شحال؟ 240. ايوا راه فتنا ديك 180 قبل كاع ما نزيدو هذه، دونك هاد الالفا ما يمكنش تكون كتساوي 120، دونك بيتا هي اللي كتساوي 120. دونك غندير هنا الور بيتا شحال كتساوي؟ دابا هنا راه غنخدم غير بالراديان، هي دو بي سور 3 راديان، حيت الفا ما يمكنش تكون كتساوي 120 اللي هي دو بي سور 3 بالراديان. الور اشنو باقي خصني دابا؟ خصني الفا، دونك هنا غتعطيني هنا دو الفا وغادي نعوض بيتا اللي هي دو بي سور 3، هادشي كامل شحال كيساوي بي. دونك غنحاول نلقى دو الفا هي بي موا دو بي دو سور 3. دونك هنا نحاول نرجع لي دينوميناتور كوما، ضغط لنا هنا 3 سور 3، دونك 3 بي موان دو بي اللي هي بي سور 3. مزيان. الور دونك شحال كتساوي الفا؟ هي بي سور 3 فوا 1 سور 2 اللي هي بي سور 6. دونك هادي كتساوي بي سور 6 وهادي بي سور 6 وهادي دو بي سور 3. الا بغينا نقولو هادشي بالدرجه اشنا هي بي سور 6، غنرجعو واقيلا درنا هنا هي هادي بي سور 6 بالراديان راه هي 30، دونك هادي 30 وهادي 30 وهادي 120. نشوفو واش غنلقاو 180. 30 و 30 هي 60، 60 بلس 120 هي 180. نقدر نزيد هنا راديان. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم لا دوزيام بارتي في هذا الكور تاع اللي هو لو كالكول تريغونومتريك. غادي نشوف معكم لي زابسيس كورفيلين دامبور، وابري غنشوف معكم شنو هو لابسيس كورفيلين برينسيبال. والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.